ونتشاقل يا اخي فهمت. ايوا هذايا اللي راه قارينا يكسر يا ويد الحضار، يكسد هنا ويد الزبدة، يكسا كليلا ويدا تسقان ستقشالو سين تمرضن يودانو كليين باراسيون يودانو كليين والصحة نشاق لا نتتهمزن تتيسون خال لا نتتهمزن تتيسون خال صح تتار خصاص تتر المسطوره تكبو ثلاث المسطوره يبزين يرزل ونشيع سوقي. السلام السلام عليكم. ربي يحفظك الحاجة ان شاء الله. هذا بو يحفظ الشباب ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. عشان والدك هذا بحنين. وين الرئيس الدايرة لنا سوبري فين كيخرجني سوبري فين سوبري فين لا نعدا شي ميرا ما كاين تكرينا سوق قديم غير جديد ترجمه رياض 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 هادو ثلا ترجمي لها السكيره. لا معليش بس السلارة اه تشاوي درك نترجموا ماريا ما نلحقش ايوا هنيتم وقتي نهار الكبير قبل ما يدخل لنا نهار قبل ينا قلت لك نديروا البربوشه جديد جديد، نديروا الدهان ونديروا التمر البربوشه البربوشه الدهان نسميه البربوشه الدهان الدهان نديروا به البربوشه الزبدة الزبدة والكليله. ايوا والنج وسنيني العائلة شفت لو ما دير وين قليل النار قليل لو ما دير قليل ما تتسعش تطيوان. هذه tradition يقولوها للعائلة كي يتلموا التسعة تاع بربوشه يقولوا لهم كلوا بزاف باش ما يبقاش فيكم ما يبقاش فيكم القديم. كنا احنا نديرو عندنا في جيت الشرشم هيك الشرشم مازال مازال الشرشم هي جاية مازال وي مقدم بار هذا الشارع غير كيف تروح من العادات. انا ما عرفتش وتنعبها نهار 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 جديد نهار جديد قلت لك نكلسو الديار نسفشو الديار ونديرو الاخر السرشم تجي تجي ونديرو السرشم والاخر يصفيو الاخر هذاك تاع الماء. قلت لك نهزوهم وندوهم البلاصة خضراء ونديروهم للشجر. ايوا عندنا في خشنا في قالت لك كي نروحوا كيكملوا الاخر تيشو التراب هذاك والاخر يروحوا يقلبوا الشقف. قالت لك حجره يقلبوها يلقاو فيها النمل. قالت لك يعني العام يكون مليح، هي العام يكون مليح فيه الخير فيه كما يقولوا الاخر المال والمهم. هاي مرتين وادنا الفدين جديد وادنا هي الحشيش وخلي حقا يشار نرص وادنا وادنا سادن هذاك واني يقول لي سعايثي فوناس سردان ونشياع ونتك ونزرع ونستسيني واني حرير ونثني السدعه واني اشخشوخ اشخشوخ العائلة هذا تشري حبه اغي الغرس يديرهم جديد يديرهم جديد. قالت لك كي يقلبوا الشقف والاخر يعاودوا يطلعوا فيه ولا يطلعوا الحشيش ولا الغصان هذوك تاع الشجر ولا يدخلوا حاجة خضراء للدار. قالت لك باش يجي الخير يجي من الخير تجيب الخير. قالت لك والحجر هذوك اللي يديروهم في النار في السنيني الحجر هذوك قال شايف هاي يدهنوهم بالدهان بالدهان والحريره باش يكون العم مليح. وقالت لك ويديروا شخشوخه الغرسه هي يحبها غرس غرس اذن يجي هذا التشادي عشان تشادي النار قديم هذه النار جديد وهذا التشادي الغربي. يمازيل ونكره روحاتنا يبزيك بدي العذلاني يظل 12 وحده ونرفدي يديزن ونروح عويل وهذا نشاري يديز وامان وثاني الحشيش كمو يديز واحد نقل واني الحشيش يقطعون النقش باش هاد ياسر سباس يحلى جديد ياسر تازيزاو دعوت هاس تازيزاو وهذا نخلط يرشمن سكواماني جديد إن النار وني يا بابا يرشمن سكواماني جديد هذوما ونجمع هذوما يا اخي تيسيح تنشقر بق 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 وتجي مديني مالا مالا نكسن باللي سكواس يحلى يحلى يزرعين المخازنه بارك ان شاء الله يحلى ونمشي العبادة اللي المخلطه اللي يحبوا نخلط يرشم ندير حد يدير ونج هذا باش ونغرس من باغي ترد من فاريتي من باغي قالت لك النهار كيديروا الشرشم والاخر هذاك النهار اللي يقولوا له جديد ويذبحوا فيه ويديروا فيه اللحم والشخشوخه والاخر قالت لك ويديروا كيدخلوا الاخر للدار يديروا الاخر المغصان الخضر هذوك المغصان. قال لك قال لك حاجة حاجة انا حاجة يا بابا هذه حتى الشباب ديالنا ربي ان شاء الله ذي السر ربي يصلحنا ربي يهنا الشباب ديالنا واسني سهل ديال ربي سمح شرع الوالدين. خليوها غادي الطريق تخرج معاه ليش تعب راه s'il vous plaît. ابريد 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 c'est bon. هما يتقسموا تاع لا مجواب شو رجع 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 بالعقل. أنا اليوم أنا هذه الأول. هيا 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 صاحبي اجبد. هزل سمعت شاتيو. تدور لعبة القفن. لعبة القفن هي لعبة شعبية لمنطقة الأوراس تحترفها النساء على الخصوص بعد أن تنتهي من كل التدابير المنزلية، فتكمل بها باقي وقتها للترفيه عن نفسها. أمين.